السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آه بعد بسم الله الرحمن الرحيم. آه وبناء على طلب من شبيبة، حبيت أن وباختصار شديد بعد بسم الله الرحمن الرحيم حبيت أن نواصل الجزء الثاني من مكافحة إدمان البريغابالين، صاروخ ليريكا. خاوتي، وش يتبقى من الشيء اللي تكلمناه في الفيديو السابق، أنك تداوم بشكل مستمر على الحجامة. اشفعوا عليها مليح، تداوم بشكل مستمر على الحجامة باش تتخلص من السموم اللي في الجسم تاعك. اثنين، عندك الاستهلاك الغذاء تاع البصل والثوم بالأخص راح يخلصك من السريان تاع المادة هذه في الجسم تاعك، باسكو كي ما ديجاجيش المادة السامة هذه من الجسم تاعك، وقت اللي ما تستهلكهاش يبدأ الجسم تاعك يشتغل بطريقة غير عادية. مهم، عندك حاجة ثالثة، الفوتينج أو الركض الجري صباح ولا العشية يعاون بزاف في تنشيط تاع الدورة الدموية، بما في ذلك تجديد الدورة الدموية. علاوة على ذلك، قبل هذا كامل كاين الإرادة نتاعك، الإرادة نتاعك هي انت، يعني ذرقاز ولا ماشي ذرقاز، يعني قادر على اشقاك ولا ماشي قادر على اشقاك، راجل ولا ماشي راجل. هنا تتوقف على الإرادة تاعك، باسكو كي ما تكونش إرادة ماكش راح دير هادو الحوايج كامل. وأهم نقطة ثانيك أنك تجانبها للإرادة هي قناعتك الشخصية أنه ربي سبحانه ما خلقكش بلا بريغابالين، ما خلقكش ربي بصاروخ، ما خلقكش ربي بليريكا بالزبل، حاشاكم وحاشا وجوهكم. والله يعني يغيظوني دي جان مساكن خاطيهم، يعني ماشي رجال حتى الكبار، باسكو الظاهرة هذه وين انتقلت يا خاوتي، راهي ولات انتقلت حتى الفئة تاع القصار، انتقلت حتى للنساء، انتقلت يعني بارتو مع الأسف الشديد. وهذا في ظل سواء الإهمال تاع الأولياء الأبناء نتاعهم، أو عدة عوامل اجتماعية. باش ما نحارفش على السياق تاع الموضوع، نعاود نذكر بالنقاط المهمة. مشكلة ليريكا والترامادول وكيفية التخلص منها بشكل تام ونهائي يتوقف على الإرادة نتاعك وقناعتك الشخصية أن ربي سبحانه ما خلقكش بهذا الشيء. انت تخلقت بلا ليريكا، بلا صاروخ، يعني مجرد نزوة ولا مجرد هكا نشوة والفتها مي تقدر تتغلب عليها بسهولة تامة، بفضل ربي سبحانه تقدر تتغلب عليها. لذلك أطلب والله أدعو للأولياء أن يكونوا ذلك الحرص الشديد على مراقبة الأبناء نتاعهم، باسكو الحالة راهي تهردت. تولي طفلة مولات 16 سنة ومولات 18 سنة ومولات 17 سنة،
بسبة ولا بحكم وباباها يظل خدام، ومدارس بايب ديما هامل وديما خدام، والله بالك مسكين ما لحقش الله غالب، ويماهم ما لحقاش ما قادرش عليهم. تطور الأمور وتلحق إلى ما لا يحمد عقباه، ونهار اللي تتطفر باش يقول الواحد يا حسراه ويا ويلي، سواء على بنو سواء على صحته. المنتقدين اللي بزاف قالوا خير الدين نتاع هذا الشي، وخير الدين ولانا إمام، وخير الدين ولانا ناصح أمين إلى غير ذلك. أنا ما يهمنيش يا خوتي، أنا نتكلم كلمة تاع حق، وكي راني نتكلم ماشي بصفتي يعني طبيب، ولا يعني بصفة أنه الخب- الخبرة من الممارسة، يعني من التناول نتاع هذا الشيء تولد أمور بزاف. هذه ماشي راني نقول فيها مفخرة، ولا مانيش نفتخر بهذا الشيء، يعني أنا دفعت الثمن، دفعته وحدي واحد ما دفعوا معي هذا الثمن. لا علينا. أبو البتول مرحبا بك. أه أخي الكريم والله أختي الكريمة، إذا الدوش بارد يخلص من الإدمان. هذه الطريقة نتاع الدوش بارد يستعملوها في الدول الأوروبية وناجحة ناجحة بزاف، حتى مع المستهلكين نتاع الكوكايين، يعني تاع لي دروغ دير، المخدرات الصلبة. اثنين، عندك الحجامة، تداوم وتواظب عليها، هذه صحتك ماشي خسارة فيها. ثلاثة، عندك الفوتينغ. ربعة، الإرادة نتاعك قبل كل شيء، والقناعة أنه هذا الشيء مخلقش معك، وأكيد صدقني بعد ما تخلص من السموم هذه اللي في الجسم تاعك راح تعاود ترجع كيما كنت بكري، شخص عادي. إذا كنت بطال ماشي مشكل، تقدر تملى الوقت نتاعك بالفوتينغ، ولا ما بمليتو بالفوتينغ راح يفرج عليك ربي وتخدم إن شاء الله. وربما هي العائق اللي ما خلاتكش تخدم، وحتى الخدمة نحسن نعاون اللي عن خاوتي اللي شوماج وعنده الفيد وعنده مشاكل اجتماعية، سيفري وبزاف وكل ما يلزم، لكن الصحة غالية. الصحة غالية. الصحة غالية من جهة، ومن جهة أخرى رانا مسؤولين أمام ربي سبحانه على الأبناء نتاعنا والمراقبة نتاع الأبناء نتاوعنا، باسكو كاين ذئاب بشرية تتسلل وتستغل وتفترس، وبالنسبة ليهم هذا ضحايا، باسكو اللي يخدم هذا الشي صح أو ما يستهلكوش أخوتي. هو ماذا بيه يجني دراهم موت تحيا. وأهم حاجة أهم حاجة نزيد ننبه ليها، أن المادة هذه نتاع ليريكا صارت تصنع في أماكن غير صيدلانية، يعني لي ترافيكون دو دروغ عادو يخدموها ويديروا فيها دي برودوي، مواد سامة. و سا ديبون يحبس قلبك، سا ديبون واش من مرض يوحل فيك، سا ديبون واش من كونسير يصيبك، يعلم ربي. إيبا نزيد ننبه ثاني العواقب نتاعها. الترامادول والليريكا راهم يقضيو على دي تروا نتاع العظم، يعني ياكلوا المخ نتاع العظم، وبالتالي تسبيب نتاع هشاشة العظام. كاين بزاف لي ألح وطلب مني على إنشاء البث المباشر هذا. يا خويا بدل ما أنك تظل مريح تحت الحيوط وتكمي في القهوة والتيانتي والقارو ومع الميلونج تاع ليريكا، عجبتك حالتك انت كيما هاكاك، ما تزيدش تجيب وليدات من الناس تهلكهم معاك، خسارة. والحالة هذيك ما هيش راح تعجبك مع الوقت، باسكو راح الناس راح زايدة وتفوق وتقعد وحدك وراك ضار نفسك، والنفس راك مسؤول عليها امام ربي سبحانه. ودوا من ذاك تتزوج سا ديبون، يجيك مشكل في الثنايا بسبب هذه السموم، تروح للدونتيست ما تنفعش فيك انستيزي، دير عملية ما ينفعش فيك ثاني المخدر إلى غير ذلك. وما عندي لا ناقة ولا جمل
ما ننتظر سوى الأجر من ربي سبحانه، بتمني انه يكون النصح نتاعي هذا والتوجيه تاعي هذا والكلام تاعي هذا آه، عنده صدى وعنده فائدة يستفاد منها كل مدمن. وبدون إطالة يعني نشكر كل المتتبعين في القناة متاعي عبر يوتيوب أو هنا في الحساب تاعي. نتمنى نتمنى إن شاء الله من الأولياء أني نلقى منهم آذان صاغية في المراقبة تاع الأبناء، باسكو أقسم بالله العلي العظيم والله على ما أقول شهيد، غير لقيت دي جان صغار البريكي في جيبو، الدخان، الشمة، والله غير لحقو حتى للزطلة. وليدك راه فريسة وانت ما تعلمش بحكم انك تظلاتي ديما الخدمة، وبنتك راهي فريسة بحكم عدم المراقبة نتاعك والحرص نتاعك، وبالأخص الفئة نتاع القصر، وبالأخص الفئة تاع القصر. كيما نقولوا واحد ماجور بالغ راشد هذاك مسؤول على نفسه، بصح لي مينار راه في فترة تاع المراهقة صعيبة وصعيبة بزاف. لذلك راقبي بنتك، راقب ابنك، راقبوا ولادكم، الوقت صعيب وما يرحمش، والمعيشة زايدة وتغلى. هذا هذا وش عندي يعني النقاط المهمة وفحو الموضوع اللي هو الطريقة والكيفية تاع التخلص من هذه السموم، ومع كل تأكد أنه مدة نتاع 7 أيام إلى 15 يوم تكفي أنك تنسى هذا الشيء. اللي راه شوماج الله يفرج عليه إن شاء الله بالخدمة، ومع المنحة تاع البطالة اللي اندارت إن شاء الله ما يكونش مشكل تاع شوماج. وبالنسبة للفئة الأخرى يعني اللي ما عندوش مشكل تاع شوماج، اللي راه خدام وكل ما يلزم وراضي انه يستهلك باسكو عنده لاباي وعنده طوموبيل وعنده الرزق وكل ما يلزم وما عندوش مشاكل في دارو، يحوس غير على النشوة، او مع الوقت تتطفر فيك. سا ديبونش من العاقبة راح تطل عليها، سوا متزوج سوا راك عازب، والله غير مع الوقت ما تعرف كيفاه. ولا توافيك المنية على حين غرة، ساعتها تلقى روحك تحت التراب والدعوة ظلمة وما ينفعش المهم واش نقول، دعوة الخير برك، دعوة الخير يا خاوتي برك. و... وكاين اللي ما عجبوش كلامي، وكاين اللي عجبو الكلام تاعي. يا خويا ما عجبكش كلامي سهلة خلاص، ما تستغلو ما تسمعنيش، ما تبعنيش، اقعد في الرهج، اقعد في الخماج، حاشاكم وحاشا وجوكم، اقعد في الخماج وحدك. اللي يحب يقعد في الزبل حاشاكم وحاشا وجوكم يقعد فيه وحده. كما قالوا لي الحر من دبزة والبتيمة غمزة. وفي الأخير سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، لغاية بث مقبل بإذن الله.